الناس في العيد بيصحوا يسقسقوا البسكوت في شاي بلبن وياكلوا الكحك ويسمعوا أغنية أهلا أهلا أهو جانا العيد بتاعت صفاء أبو السعود، أو يصحوا على تكبيرات العيد. أنا بقى صحيت على المنظر ده. ماما كانت جايبة الجناينية علشان يظبطوا الجنينة، أو بصراحة علشان يشيلوا الشجر من الجنينة. زي ما احنا شايفين ده منظر. بصوا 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 فروع الشجر قد ايه، وشجرة الليمون. احنا عندنا شجر ليمون كتير، بس يعني هي دي واحدة من الشجر. قاعدين بيشيلوا الفروع بتاعتها وبيقصوها. بصوا الفرع اصلا كله مليان ليمون. الحته اللي ورا دي اللي هي الجنب الباك يارد، بصوا كانت اصلا كلها فيها شجره برتقان وليمون. حبايبي اهو بيشيلوها. شيلوا شيلوا، ما يعني مفيش بجد مش عارف انطق ولا عارف ارد. الشجر كله اتشال، الورد اتشال، كل حاجه علشان خاطر ماما قررت تعمل عمرة في الجنينة وعشان تظبط الشجر، وهي مقتنعة ان كده الجنينة اتعملت. فالمسج اللي جات لي دي وجعتني قوي علشان فكرتني باليوم ده. فعلشان كده بقولك السؤال بتاعك جه على الجرح قوي قوي، ودي السبب اهي. دي السبب اللي بتعمل العملة واقفة عادي عادي والدنيا ربيع. فخورة باللي انا عملته. لسه النتيجة بعدين. انا تعبت من النتيجه اللي بعدين. انا المفروض قلت لك عايز الجنينه يبقى فيها ورد ومش عارف ايه، جايبالي الجزار ده مش جنايني، ده جزار. هي كده جاهزه ان تروح انت المشتل تنقي الحاجات المناسبه وتقول لهم ازرعوا لي هنا ورد بلدي، هنا قرنفل، هنا مش عارفه ايه. لازم تروح. انا دلوقتي جهزتها لك. انت فضتها لي، انت مسحتها لي حبيبي. يعني انت عايز جنينه تتساب كده؟ ايوه. لا لا زي لا الجنجل لا. زي الغابات يبقى فاهمه. زي ما قلنا قبل كده، مش حاجه بنسيبها كده، لا في رعايه بتاع نراعيها يعني. نوضب. انت ايه رايك في الكلام ده يا إيلين؟ ايه رايك في الجنينه كده؟ تحفة. تحفه. انت يعني نوريها. تعالوا نفرجكم بقى على الجنينه. بصوا اول حاجه، بصوا دي شجره العنب، الحمد لله طرحت عنب. كويس ان انت ما شلتهاش. طرحت ورق عنب ان شاء الله. عنب. ما هو استني اوري لهم العنب. ما هو ده بيبقى ده يا جماعه هيتحول لعنب لما يكبر يعني ان شاء الله. بس هو جميل قوي لما شجره العنب بتطرح، يعني بتبقى قرعه خالص من غير ولا اي حاجه في الشتاء. وبعد كده بصوا بتتملى اخضر. طب عشان تتملى اخضر، هو اصلا ما جاش جنبها. لا لا ازاي؟ انت في ايه؟ ما فيش معلومات خالص. اتقطع كله الكوتساناكيا القديم وطلع الجديد. الكوتساناكيا ماشي. طبعا. طب تعالى ثانيه واحده بس اوريهم. طبعا هنا كان فاكرين كان الحته يعني بيت الجيران ده احنا ما كناش بنشوفه من كتر الشجر. راح شالت الشجره كامله اهو. بيت الجيران باينين فاهم. خلاص هنا كان حته. انا عملت هنا كده. شجره الليمون دي كانت مليانه. بصوا الليمون كان نازل والله العظيم على شباك المطبخ يا ابني. راح. لازم ضعفت. لازم نقصقص فيها ونوضبها عشان بصي كانت هنا مطلعه عيون. دي بتضعف، لازم نوضب. طب الحيطه دي اللي كان فيها شجره، هي كانت شجره زينه زي قلتها، وكان بيطلع حبيبات بتضر الليمون. ليه عملت انا كده؟ انا عامله لك اي كلام دلوقتي ده عشان عندي حاجه هدف في دماغي فيما بعد، عشان كده لغيت شويه حاجات. ماشي ثانيه واحده. هتشوف النتيجه بعدين. بصوا هي دي كان عندنا الشجره دي كبرت، وبصوا طلعت ورد لونه بينك. بس قالوا لنا بقى خلي بالكم ان حد ياكل اي ورد ده مش عارف ليه. ممكن حد طفل او بني ادم طبيعي يروح ياكل من الشجره. ممكن جريمة او جريمه فعلا، لان فيها دي يعتبر مسممه. ما اعرفش بصراحه المعلومه دي صح ولا لا، بس اوكي. طب بص هنا الاخضر. هنا انا قلت لها بصراحه، انا كنت قايل لهم يشيلوا كل حاجه هنا عشان هي تزرعها ورد. عايز يبقى كل ورد في الحته دي. يا جماعه ده فار مدلل، بس ده مش فار لينا، احنا حاطينه هنا كده اهو علشان القطط تيجي تلعب بيه. جماعه فاكرين الشجره اسمها ايه ماما؟ ميلو اخلافو ميلو. كومترا على تفاح. اللي احنا كنا زارعينها. بص طلعت ورد ابيض، طلعت زهور جميله، شكله حلو قوي. والشجره دي اسمها الفرشه. الفرشه بتطلع ورد كده لونه احمر شبه الفرشه. من هنا تعالى بتهيألي من هنا تبان اكتر. وريها له. اسمها الفرشه لان شبه الفرشه، هي زينه. اهي هو بص فوق. دي السيزون بتاعتها بيبقى الفرش حمراء كده، وبيكبر جدا، بيبقى فرش حمراء ماليه المكان. برضو ايه قصينا من الليمون دي، قصينا شويه يعني. بصوا كانت دي مليانه طبعا. طب هنا جاهز تزرع. شوف هتزرع كوسه والحاجات اللي هتزرعها. اوكي. دي طيب. شجره البرتقال. ما فين البرتقال الصغير؟ بصوا يا جماعه شجره بتطلع برتقال صغير. طلع برتقال بيبي اهو. دي كريمه بتنادي معلش.
دي شجرة السفندي لسه ما طلعتش حاجة. ليليو ستفندي. اه دي بنجامين زينة بتعمل زي سور كده. بس يا كريمة بنصور يا كريمة. دي بشملة. دي بشملة. بس لسه بيبي ما طلعتش بشملة. الكبيرة التانية هناك دي لسه بيبي. اوكي. دي ليمون برضو. وبص الصغيرة دي شجرة زيتون. استنى دي وريهم زيتون. شجرة الزيتون فين. دي عشان تكبر عايزة كمان 50 سنة. ماشي ربنا يدينا طول العمر. بس هي يعني كبرت عندها سنة. عشان أحفاد إلين إن شاء الله. بابي صح. بابي خمسين من اه دي المشمش. ودي شجرة مشمش كانت خالتي اللي جايباها. ثانية واحدة أوريها لهم. ممكن توسعوا بعد إذنكم ثانية واحدة. دي شجرة المشمش كان عاملة ورد جميل قوي بس راح. بس اهو دي شجرة مشمش كانت خالتي اللي جايبها لنا هدية. الشركة هي أصلية. بتطلع الآن المزرعة دي بالجارانتي. المشمش بتاعهم مسكر حلو قوي. اوكي. دي ليمون. ايه يعني تعالى. وفي برضو من الجنب الراجل ايه دبحها مش شالها دبحها. الورد يا البلدي. جماعة الشجرة دي كانت مليانة لغاية فوق ورد بلدي شالها أوكي. خالص. اوكي كان ضعفت عشان كده ما طلعتش ياما. بص قصرها وضبها هتشوف النتيجة فيما بعد. اللي هو كمان فيما 20 بعد. سنة ان شاء الله ربنا يدينا طول العمر. انت مستعجل قوي. يا جماعة بصوا شجرة الياسمين دي تحفة وبتعمل ريحة. بصوا فوق رهيبة. كمان مليانة ازاي. اهي بص طالعة لغاية فوق شجرة اول الياسمين. مرة لما خلقت الياسمين خليتها عظمة على العظمة دي وهتتزعق ومش بص بقى دلوقتي اتجددت ازاي. جميلة بقت شابة الاول كان. ده كان ليمون طبعا اتقص. الليمون ده كله بصوا كانت ضخمة قد ايه. هتشوف اتقص السنة الجاية الإنتاج إن هنشوف شاء الله. دي بص جهنمية. اهي عملت من دلوقتي اهو. لا ما هو ده قديم. لا مفيش قديم اخضر ده كتوب جديد. شفت معلوماتك ازاي. دي جهنمية. بوكابيليا. بص السنة دي بقت عاملة ازاي. وهنا طبعا برضو كان الليمون اتقص كله دي اتقص. برتقان. اتقصت برضو ودي اتقصت. يا ابني لازم كان طول 4 متر مش عارفه لازم يعني عشان يطلع كده. فعلى العموم عشان الناس يعني قلت لك افهم اتمنى تكونوا فهمتوا ليه السؤال جه على الجرح قوي. ليه زعلان يعني انت مني؟ يا رب الفيديو يكون عجبكم. طب شوفوا النتيجه فيما بعد. هصور شوفوا النتيجة فيما بعد. ووري لهم قبل كان عامل ازاي. هوري لهم قبل كده. مش كان تحفه. كان عامل ازاي قبل ده كان جميل. المهم يعني يا ريت اللي ليه خبره في المواضيع بتاعت الجنان يقول لنا هل كلام ماما صح واللي حصل ده صح ولا غلط. يا رب. قولوا لي ازرع ايه. عايز ازرع بقى ايه. عايز الربيع ده يبقى كله ورد وشجر. فانا ناوي ان شاء الله اجيب ورد كتير. بص الله يا الين. فانا ناوي اجيب حاجات كتيره قوي للربيع ابتدي ازرعهم. فيبقى لو عندكم افكار قولوا لي. عايز حاجات كده شكلها حلو وريحتها حلوه. وصباح الفل على الناس الحلوه. باي باي. باي. الين قولي باي باي. باي باي.